احنا باقيين على الله. دابا ما صافي بدا كيطلع، بدات كضرب طنطونه، فهمتي، بدات كطلع الشمس، ما تيبقاش يقيس الحوت والو، بقاش يقيس لك الحوت، قليل قليل يدي يقيس لك مرة في شحال. هي احسن وقت اللي تصيد فيه الحوت هي هو بدا كيقيس على المباشر، على المباشر. شاف صغيرة، هاي الشيا صغيرة صغيرة، هادي غترجع صحيحة، هادي قد صغيرة وش دارت، صغيرة ودارت حالة. أحسن وقيتة تصيد على الحوت، سوا في البحر سوا في الواد سوا في أي بلاصة، هي في الصباح، يا وقيتة ديال الفجر ولا في العشية مورا المغرب. هاد الوقيته هي اللي تياكل فيها الحوت. اما الا جيتي وسط النهار وهادي تيبقى داكشي ارزاق وصافي. غير هو الحوت كيرعى ولا كياكل في الصباح ولا في العشية. الصباح فاش كيكون يلاه داخل فيه الجوع، ولا في العشية. العشية كيبغي يدخل الفوندو عاوتاني، كيبغي يرجع بحالاته كياكل. اما وسط النهار ما كيبقاش ياكل، صافي كيكون شباع، صافي دار وكلا. وبالخصوص الا كان في البحر تهز عليه البحر قليل فين ياكل.